صباح الخير واهلا بيكم في حلقة جديدة في البودكاست. في الفيديو النهاردة هنتكلم عن الافعال والكلمات اللي ليها علاقة بالمطبخ وبالطبخ، عشان جالنا طلبات ان احنا نعمل فيديو عن الطبخ. طبعا كلمة مطبخ هي في الأول هي في الإنجليزي ليها معنيين. في معنى كيتشن، يعني ده المطبخ اللي بيكون في البيت، وليها معنى تاني الكويزين. يعني مثلا ممكن أقول المطبخ السوري مختلف عن المطبخ المصري. هنا طبعا معناها كويزين مش معناها كيتشن. أول فعل معانا هو الفعل طبخ أو يطبخ. طبعا ده الفعل اللي معناه في الإنجليزي to cook. تمام. يعني مثلا ممكن أقول أنا بطبخ دلوقتي، أو هو ما طبخش امبارح، أو هي طبخت امبارح. فده الفعل الأساسي. تمام. لكن مش بنستخدمه مثلا مش بنقول أنا بطبخ بطاطس دلوقتي، مش بنقول كده. عادة بنستخدم الفعل يعمل، يعني بنقول أنا بعمل مثلا أنا بعمل مكرونة دلوقتي. بالمناسبة كلمة مكرونة هي معناها باستا بشكل عام. طبعا هي مختلفة لأن في أوروبا كلمة المكروني هي نوع من أنواع الباستا، لكن إحنا مش بنستخدم كلمة يعني باستا. في مصر بنستخدم كلمة مكرونة. تمام. فبقول أنا هعمل مكرونة مثلا بالصلصة. اوكي. فالصلصة هي صوص الطماطم. في مصر بنقول صلصة. تمام. فده كان أول فعل اللي هو الفعل يطبخ، ونقدر نستخدم الفعل يعمل. تاني فعل معانا هو الفعل يقطع. تمام. طبعا يقطع to cut في الانجليزي، بس احنا عندنا فعلين ممكن نقول يقطع. لكن يقطع هو فعل بنستخدمه بشكل عام. يعني ممكن اقول مثلا انا قطعت الورقة، لكن مش بنستخدمه مع الاكل. يعني مثلا ما اقدرش اقول انا قطعت الطماطم، لا بنقول قطعت، قطع، او في المضارع يقطع. تمام. يعني مثلا انا قطعت الطماطم. اوكي. او هي قطعت الخيار، او هو بيقطع اللحمة. فهنا هو ده الفعل اللي بنستخدمه عشان نقول to cut. تمام. او هم قطعوا البصل. تمام. الفعل الثالث معانا هو الفعل ألا في الماضي، وفي المضارع يقلي. ألا يقلي هو الفعل to fry. تمام. طبعا يقلي لازم يكون فيه زيت. فمثلا ممكن أقول هو بيقلي طعمية دلوقتي. على فكرة كلمة طعمية هي معناها فلافل، لكن ده في مصر بس بنستخدم، يعني في مصر بس بنستخدم الكلمة دي، ومش في كل مش في كل المحافظات، مش في كل الأماكن في مصر. يعني في محافظات بتقول فلافل. فمثلا ممكن أقول أنا قليت 3 بيضات مثلا من ساعة. تمام. أو ممكن أقول هي قلت سمكتين
أو هو هيقلي بطاطس وهكذا. تمام. ده تاني فعل معانا هو الفعل قلى أو يقلي. الفعل اللي بعد كده هو الفعل شوى أو يشوي. تمام. الشوى أو يشوي معناها to grill أو to roast. يعني مثلا ممكن أقول إحنا عندنا النهاردة حفلة وهنشوي لحمة مثلا أو هنشوي فراخ في الحفلة دي. تمام. فدي كانت بس شوية أفعال وشوية كلمات بنستخدمها ليها علاقة بالطبخ. أتمنى الفيديو يكون مفيد بالنسبة لكم، وأشوفكم في الحلقة اللي جاية.